عنده غرغرينة في رجله هنعمل إيه؟ لازم تتقطع. فطب تناول شيء يعني يذهب عقلك، نستطيع إن إحنا من غير ألم، لا أدخل في الصلاة. فدخل في الصلاة فأخذوا ينشرون قدمه بالمنشار، وهو في ذلك كله صامد ثابت يقول: وكان أمر الله قدرا مقدورا. ثم لما قطعت رجله أغشي عليه. الصلاة كانت مسكنة له، لا أدخل الصلاة. حال دنيا أمور تانية. ففهمها ناس من أهل عصرنا فدخلوا جنة الصلاة.